السلام عليكم. الدرس ديال اليوم كيهم les conditions d'activation et de désactivation d'une étape dans un graph set. Donc بالنسبة للجراف سيت اللي عندك اون étape، شنو هما الشروط اللي كيخليوها تشعل وشنو هما الشروط اللي كيخليوها تطفى. هاد الدرس هذا عنده واحد الأهمية خاصة، لأنه إلا فهمتوه مزيان غادي يساعدكم أنكم تعرفوا كيفاش تكتبوا البروغرام، يعني لو بروغرام انفورماتيك اللي غادي ندخلوا ليه ان شاء الله، كيفاش انك تبروغرامي واحد لو كاي تشارج بلو لونغاج لادير. دونك لان هاد لو لونغاج لادير اللي غادي نشوفو كيعتمد على غير لي كونديسيون داكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون، يعني الجراف سيت كترجمو لهاد الواحد لو بروغرام اللي شنو فيه دي لين في هاد البروغرام، يعني سطوره في هاد البروغرام كيقول لك هاد ليطاب غتشعل بهاد الشروط الا تحققوا، وغطفى بهاد الشروط الا تحققوا، وهي غادا حتى كتساري الجراف سيت ولا لو سيكل ديالك كامل. دونك قبل ما نشوفوا هاد لي كونديسيون هادو غادي نشوفوا بعض لي فاريابل اللي غادي نتعاملوا بهم. اذا بالنسبه لشي جراف سيت كما كان فيه مجموعه د المراحل، ناخذ شي ايتاب يعني من هاد المراحل هادو، شي ايتاب نيميرو ديالها اي، يعني واحد العدد صحيح كما بغا يكون، وصفر واحد الى اخره كما بغا يكون. دونك هاد العدد ليطاب هادي نعطيوها واحد لا فاريابل اللي كتمشي معاها نسميوها اكس اي، من فاريابل لوجيك، يعني عندها جوج حالات، يا اما واحد يا اما صفر. فاش نكونوا وصلنا لهاد ليطاب، يعني ليطاب اكتيف، نعطيو الاكس اي نعطيوها واحد، فاش تكون ليطاب فتناها نعطيوها زيرو. عاوتاني بالنسبه لي ريسيبتيفيتي، يعني الشروط اللي تيكونوا ما بين ايتاب و ايتاب، ناخذ الشرط اللي هو كاين بعد ليطاب اي نسميوه مثلا تي اي، نعطيو هاد لا فاريابل تي اي. دونك فاش تكون هداك الشرط يكون فغي، يكون يعني تحقق، نعطيو هاد لا فاريابل تي اي واحد. وفاش ما يكونش فغي، يعني مازال ما تحققش، نعطيوها صفر. غادي نحتاجو جوج لي فاريابل اخرين اللي هما لا فاريابل انيسياليزاسيون و لا ريدورجونس. دونك بالنسبه لا فاريابل انيسياليزاسيون اللي سميناها هنايا init، دونك هنايا فاش كتكون هاد لا فاريابل كتساوي واحد، كنديرو لينيسياليزاسيون ديال الجراف سيت. يعني شناهي لينيسياليزاسيون؟ يعني كنطفي كاع لي زيتاب، جو ديزاكتيف لي زيتاب كاملين ما عدا ليطاب او لي زيتاب انيسيال، يعني هادوك اللي فيهم مربع مدوبل. دونك هادي فاش كنحتاجو، هادي فاش يكون كيساوي واحد، فاش يكون كيساوي زيرو يعني راه لو ديرولمون نورمال ديال لو سيكل كيخدم بشكل عادي. هادي فاش كنحتاجوها في المره الاولى فاش يلا تنبغيو نبداو لو سيكل، ولا يلا تنبغيو نبداو الجراف سيت. حنا غادي نشوفو دابا نيت في هاد الدرس هذا نيت غنشوفو شنو هما لي كونديسيون داكتيفاسيون، الشروط اللي كيخليو اون ايطاب تشعل. من بين هاد الشروط كيخصني نكون وصلت ليطاب اللي قبل منها مباشره، والشرط اللي قبل منها يكون فغي يعني يتحقق. ولكن انا فاش غنبغي نبدا المره الاولى كاع اول مره غنبغي نشعل لو سيكل ديالي، ما عنديش ليطاب اللي قبل منها. شنو هي ليطاب اللي قبل؟ يعني غنبدا اول مره غنبدا بشي وحده في هذوك لي زيتاب اللي هي بطبيعه الحال غتكون ليطاب انيسيال. دونك هنايا خصني واحد الشرط اللي، لان ما كايناش اون ايطاب قبل، دونك خصني نبدا بشي حاجه. دونك هاد الشرط هذا كنجيبوه من لينيسياليزاسيون اللي هي هاد لا فاريابل هادي. دونك هنايا فاش تكون كتساوي واحد كيمشي كيشعل ليطاب انيسيال بوحدها، ولي زيتاب الاخرين كيطفيهم. فاش يكون زيرو يعني راه خدامين عادي. وبالنسبه لاغي، دونك هنايا دا زدناه، يعني الا شي واحد ورك على لاغي ديورجونس، يعني الا كان عندي، الا كان بيان سور الا كان، دونك الا كان كيساوي واحد يعني راه درنا لاغي لكلشي لي زيتاب كيديزاكتيفاو. وإلا كان زيرو راه السير العادي، يعني كتخدم ايطاب وتخدم اللي موراها ايتترا. دابا ملي شفنا هاد لي فاريابل هادو غنشوفو لي كونديسيون داكتيفاسيون اي دو ديزاكتيفاسيون. دونك هنا غنميزو بين جوج انواع ديال لي زيتاب. ليطاب اللي كتجي في البداية الجراف سيت اللي هي ليطاب انيسيال، يعني دا مربع مدوبل، اولا اون ايطاب اللي جاية وسط الجراف سيت يعني مربع صافي، دونك اون ايطاب نون انيسيال. دونك هادو غنميزو بيناتهم. بالنسبة لأون ايطاب انيسيال، اشنا هما الشروط اللي كيخليوها تاكتيفا؟ دونك الا كنا اول مرة غنشعلو الجراف سيت، الحاجة اللي غتخليها تاكتيفا هي لينيسياليزاسيون. الا كان ديك لا فاريابل انيسياليزاسيون كتساوي واحد، راه كتشعل ليطاب انيسيال، يعني انك كتاكتيفي ليطاب انيسيال. سينو او يعني داكشي علاش درت زائد يعني او
يا اما هاد الشرط يا اما حاجه اخرى. يعني الا كنا في السير العادي ماشي في الانيسياليزاسيون، ماشي اول مره غنشعل الجراف سيت، خصني نكون وصلت ليطاب اللي قبل منها والشرط اللي قبل منها يكون فري. اي العلاقه بيناتهم هي اي، داكشي علاش تلاحظوا تما درت الضرب اكس اي موان زان، يعني ليطاب اللي قبل منها وصلت ليها اكتيف مضروبه يعني اي، الشرط اللي قبل منها اللي هو تي اي موان زان يكون فيريفي. دونك وحده من هاد الجوج كتاكتيفي ليا ليطاب انيسيال. اشنا هو دابا اللي غادي يخلي ليطاب انيسيال طفى، يعني لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون، هو انني نكون دزت ليطاب اللي بعدها، يعني اكس اي بلس ان. فاش نشوف راسي اكتيفيت ليطاب اللي بعد منها كيعني انني ديزاكتيفيت ليطاب اللي انا فيها دابا اللي هي اكس اي. دونك فاش كنوصل اكس اي بلس ان، اكس اي راه بيان سور راه ديزاكتيفات. زيد على هاد الشرط هذا انني ما خصنيش نكون داير لينيسياليزاسيون، لان لينيسياليزاسيون كتشعل ليطاب انيسيال، انا ما بغيتهاش تشعل، بغيت نديزاكتيفيها. داكشي علاش كندير اي تكون لينيسياليزاسيون بار، ما تكونش يعني ما تكونش لينيسياليزاسيون، ما نكونوش دايرين لينيسياليزاسيون. هادو هما الشروط باش كتطفى اون ايتاب انيسيال. وكيف ما ممكن عاوتاني نطفيها باستعمال لاغي. دونك الا اما هادشي اللي قلت دابا نوصل ليطاب اللي بعد منها وما نكونش داير لينيسياليزاسيون، او داكشي واش درنا زائد نوركو على لاغي دورجونس، يعني لاغي كيطفي كاع لي زيتاب. وهاد لاغي هذا غادي ندخلو حتى في لي كونديسيون ديال لينيسياليزاسيون، ما خاصوش يكون كيساوي واحد، يعني درنا داكشي اش ضربنا فيه في لاغي بار، يعني لاغي ما خاصوش يكون يساوي صفر، يعني البار ديالو كيساوي واحد، كيفاه فاش كضرب في واحد بحال ما درتي والو. نشوفو دابا لي كونديسيون داكتيفاسيون ديال اون ايتاب اللي هي نون انيسيال، شي وحده اللي جات وسط الجراف سيت. اشنو هو اللي يخليها تشعل؟ شنو هما الشروط اللي يخليوها تشعل؟ الشروط اللي يخليوها تشعل هو انني نكون وصلت لليطاب اللي قبل منها، يعني اكس اي موان زان كتساوي واحد، اي مدكاش درنا الضرب اي الشرط اللي قبل منها اللي هو تي اي موان زان يكون فيريفي تيساوي واحد تا هو، ضربنا فيه تا هو. اي عاوتاني ما خصناش نكونو دايرين لينيسياليزاسيون، لان لينيسياليزاسيون كطفي كاع لي زيتاب وكتشعل غير ايطاب انيسيال. دونك درت ضربت فيها بار انيسياليزاسيون بار. اي عاوتاني ما خصنيش نكون مورك على لاغي، لان لاغي كيطفي كاع لي زيتاب، داكشي علاش ضربنا في لاغي دورجونس. دونك هادو هما لي كونديسيون d'activation ديال اون ايتاب نون انيسيال. لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون اللي غيطفيوها اشنا هما؟ يا اما نكون وصلت ليطاب اللي بعدها اللي هي اكس اي بلس ان، يعني اكتيفيت ليطاب اللي بعدها اكس اي بلس ان، او يعني درنا لينيسياليزاسيون كطفي كاع لي زيتاب وكتشعل غير ليطاب انيسيال، او درنا لاغي، دونك لاغي كيطفي كاع لي زيتاب. اي وحده من هادو تديزاكتيفي ليا اون ايتاب اي اللي هي نون انيسيال. نديرو دابا واحد التمرين تطبيقي ديال هادشي هذا، ان اكزرسيس دابليكاسيون. عندي واحد الجراف سيت بسيط هانتوما كتشوفو فيه 3 زيتاب، ليطاب 0 ليطاب 1 وليطاب 2، ونحاولو نشوفو شنو هما لي كونديسيون داكتيفاسيون اي دو ديزاكتيفاسيون ديال هاد لي زيتاب هادو. بالنسبه ليطاب 0 نبداو بها هي الاولى، هي اون ايتاب انيسيال. اشنو هو اللي غيخليها تشعل؟ يا اما الا درنا لينيسياليزاسيون اولا نكونو وصلنا ليطاب اللي قبل منها والشرط اللي قبل منها يكون فيريفي، يعني انيسياليزاسيون بلس يعني وصلنا ليطاب اللي قبل من زيرو. شنو هي ليطاب اللي قبل من زيرو؟ يعني فاش يكون كيتعاود لو سيكل هي ليطاب الاخرى، هي ليطاب جوج، والشرط اللي قبل منها اللي هو دي حسب هاد الجراف سيت هو دي. بيان سور هادشي كامل بشرط لاغي دورجونس ما نكونوش موركين عليه، لاغي دورجونس باغ تنضرب فيه يعني ما يكونش لاغي. هادو هما لي كونديسيون داكتيفاسيون. لا ديزاكتيفاسيون هنايا يا اما انني نكون وصلت ليطاب اللي بعدها. شنو هي ليطاب اللي بعد زيرو؟ هي واحد، بشرط ما نكونش داير لينيسياليزاسيون، لان لينيسياليزاسيون كتشعل الزيرو. دونك اكس ان اي مضروبه اي انيسياليزاسيون بار، ما نكونش داير انيسياليزاسيون. هادشي هذا غادي يعني انني ديزاكتيفيت الزيرو، او شي واحد وراك على لاغي، راه لاغي تيديزاكتيفي كاع لي زيتاب. ندوزو ليطاب واحد
اشنا هما لي كونديسيون داكتيفاسيون د ليطاب واحد. يعني خصني نكون وصلت ليطاب اللي قبل منها والشرط اللي قبل منها يكون فيريفي، وما نكونش داير لينيسياليزاسيون وما نكونش داير لاغي. شنو هي ليطاب اللي قبل من واحد؟ هي زيرو، دونك اكس زيرو. الشرط اللي قبل من واحد هو ا اي بي، يعني ا مضروبه في بي، دونك كنضرب عاوتاني في ا وكنضرب في بي، وكنضرب في لينيسياليزاسيون بار، يعني منديرش لينيسياليزاسيون، لان لينيسياليزاسيون غطفي ليا هاد ليطاب وغتشعل ليطاب زيرو، وما نكونش داير لاغي دورجونس، يعني لاغي كتفي كاع لي زيتاب كاملين. اشنو هما لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون؟ يا اما نكون وصلت لليطاب اللي بعد منها اللي هي اكس جوج، في هاد الحاله كتعني انني ديزاكتيفيت ليطاب واحد، اولا درت لينيسياليزاسيون حتى هو كيطفي ليطاب واحد تيشعل غير ليطاب زيرو، اولا شي واحد ورك على لاغي اللي كيطفي كاع لي زيتاب كاملين. ندوزو دابا ليطاب الاخرى اللي هي ليطاب جوج. لي كونديسيون داكتيفاسيون ديالها بحال ديما هما انني نكون وصلت لليطاب اللي قبل منها والشرط اللي قبل منها فيريفي، اللي هما ليطاب واحد وصلت لها اكس ان، و الشرط اللي قبل منها اللي هو السي يكون فيريفي، يعني اكس ان مضروبه في السي، العلاقه بيناتهم هي اي، داكشي علاش درت الضرب. اي عاوتاني ما نكونش داير لينيسياليزاسيون، يعني انيسياليزاسيون باغ، وما نكونش داير لاغي دورجونس، لاغي دورجونس باغ. وبالنسبه لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون، شنو اللي غادي يطفي ليا ليطاب جوج؟ يا اما نكون وصلت لليطاب اللي بعد منها. شنو كاين بعد جوج؟ دونك كيتعاود لو سيكل، هو اللي كاين بعد جوج هو زيرو، اولا شي واحد ورك على لينيسياليزاسيون، اولا لاغي دورجونس. دونك فوالا، دونك هادشي اللي كاين في هاد الدرس هذا ديال لي كونديسيون داكتيفاسيون دو ديزاكتيفاسيون. دونك حنا غادي نستعملوه فاش نوصلوا لا بروغراماسيون، غنطبقوه على لا بروغراماسيون، غير هو غادي تغيروا شي حوايج بحال لينيسياليزاسيون. ما غاديش تلقاو هاد لا فاريابل انيس، ما بالنسبه لي زيتاب نقدروا ما نرمزوش ليهم باكس، نقدروا نرمزوا ليهم برمز واحد اخر. دونك هادشي كيتغير من لوجيسيال لوجيسيال على حساب اللوجيسيال البروغراماسيون اللي كتستعمل، ولكن المبدا ديال البروغرام هو هذا. البروغرام كيمشي كيف ما بغى يكون اللوجيسيال اللي غتستعمل، راك كتخدم بهاد لي كونديسيون هادو. اشنو اللي غيشعل هاد ليطاب، شنو اللي غيشعل لي موراها، شنو اللي غيطفي هاد ليطاب، ايتترا. دونك حتى نوصلوا لا بروغراماسيون وغادي نشوفوا هادشي.